يعني فشلت يا زوز؟ هو انت ليه مبتسم وانت بتقولها؟ يا ابني بقول لك شديت معاها فسبت لها الاوضه ومشيت. يعني انت امبارح عضيتها سميره سعيد. انت جاي تهرج ها؟ ولا انت اخويا الكبير، خدها على جنب وفهمها ان اللي حصل ده ما ينفعش. انت عايز الحق؟ انت بقى كنت تروح لطشها قلمين في باك ورد سمر سولت في هيد لوك كده تعقشها. يا عم انت سمر سولت، انت عايز نضرب اختك ليله دخلتها؟ يبقى تاريخ اسود على دماغنا. يا اسمع كلامي، قلمين حلوين بس بقى وانت بتديها القلم بالحته الطريه اللي في كفك كويس على خدها هنا، وما تخبطش في العظمه اللي فوق عندها، لحسن امي مره ضربتها فيها دخلت لجوه بقت البت شبه محمود القلعاوي. انت طبيعي يا عمر. الف مبروك يا باسم يا حبيبي، تعيشوا في تبات ونبات وتخلفوا صبيان وبنات. لا لا، يخلفوا ايه؟ ده كانوا بيذاكروا امبارح. قوم يا عمر، قوم خلي العرس يقعد جنب بعض. تعالي يا حبيبتي، تعالي يا حبيبتي اقعدي جنب عريسك. خش خش يا حبيبتي. وخايف اوعدك موفيش، اقول لك في تلاقي مفيش. حبك المسخره اللي احنا فيها دي؟ سوري يا بيبي. انتوا بقى هتتغدوا معانا النهارده؟ لا نتغدى ايه، احنا جايين نطمن وماشيين على طول، مش عايزين نبقى عوازل. هي مالك فين امال يا طنط؟ مش باينه من الصبح. خرجت من بدري وقيت انها رايحه تعمل مفاجاه للعرايس. عرايس ايه يا خالتي بقى؟ ما خلاص خلي طبق مستور. عمر كل جاتوه. طبق مستور ايه؟ هو في حاجه انا ما اعرفهاش؟ لا ازاي استكول، لا ازاي، ده ابنك الرهوان امبارح مش كده؟ طبعا طبعا. ايه ده، ايه انت العيله كلها متجمعه؟ عقبالك يا مكة، ربنا يخليك يا طنط ميرسي. عقبالي انا وانتي. عمر انا اقصد يعني انت تتجوزي حد وانا حد تاني، يعني انت تتجوزي راجل غيري وانا اتجوز اي كلب. انت كنت فين امال يا مال؟ كنت بجيب دول. دول حضرتك تذكرتين سفر شامله الاقامه للمالديفز. مكة حبيبتي مبروك يا روح. الله يبارك فيك. ميرسي، ربنا يسعدك. شكرا قوي. تمام معاك المالديف ولا سيادتك مظبوط على تايلاند بس؟